صباح النور عليكم الغزالات ديالي صديقاتي، مرحبا بكم على القناه. شكرا لكم على التعاليق ديالكم الطيبه بالخصوص الفيديو اللي بارطاجيت معكم اللي قبل هذا. كنشكر كاع البنات اللي قدموا لي النصائح ديالهم والتجارب ديالهم، ولا مازال عندكم شي نصائح اخرى خليوها ليا. فانا غادي نعاود لكم اون ديتاي شنو وقع. الفيديو حبستو معكم يعني في ديك الوقيته ديال الغدا، كنت يلاه خديت الكوريي. غادي نكمل معكم شنو وقع اكزاكتومون من بعد. ودابا بغيت غير نبارطاجي معكم هاد المشتريات هادو، بحكم انني في الفيديو كذلك اللي قبل بارطاجيت معكم دوك لي غوبلي الخاصين بنسبريسو لانهم صغيورين، كيهزوا تقريبا 10 مل ولا 9 مل 9 سنتيلتر ما عقلتش شحال. المهم كنت بارطاجيت معكم داك لو بون بلون اللي كاينه عند لو كلير. كما كتعرفوني كيعجبوني الميزات، كيعجبني نشري الحاجه زوينه ويكون ثمنها مناسب، ما نتقولبش. يعني الا كانت في مغازا اخر ارخص بطبيعه الحال ما غاديش نمشي ناخذها غلا. دونك بالنسبه ليا هذوك الكويسات خارجين طوندونس دابا، عليها كنت خديتهم. كان فيهم الصفر واخا ماشي اللون ديالي المفضل، قلت غادي نبدل شويه. مي من بعد جاتني لا بوب ديال الدي وجابوا الميم ستيل في الالوان اللي كيعجبوني. وهاد الزواقه اللي كتعجبني الكوادريلوب جو بونس هذه كتعجبني بزاف البنات. ما سخيتش داري يكون عندي كاع الديكورات الزربيه، كلشي يكون عندي في هذا الديكور هذا. راجلي قال لي انت مسطيه. المهم البنات غير شفت لا بوب وعينيا حوالو. عرفتوا علاش؟ هذا البنات هذا الكوفري فيه 4 بلي سوطاس داير 4.99 €، وانا هذوك اللي شريت في لو كلير ب 10 اورو شي حاجه، يعني على 11 اورو، وكاينين 6. وانا كنفضل هاد الالوان هادو، يعني بالنسبه لي هادو كيتماشاو مع كل شيء. فشنو درت انا؟ التيكيت كاس ديال لو كلير ما بقاش عندي، ولكن لافونتاج ملي كيكون المغازان فيه اون كارت دو فيداليتي وكتكونوا شريتو بديك لا كارت، واخا يمشي لكم تيكيت كاس كتقدروا تمشيو وترجعوا الحاجه، سواء تغومبورساو سواء تبدلوها. وهذا الشيء اللي وقع البنات. فمشيت اول حاجه البارح في الليل مع ديك 6، مشيت لالدي باش نتاكد بانهم كاينين، ولقيتهم جايبين ستوك البنات، راهم كاينين حاليا. هاد لا بوب بدات البارح اللي هو 3. دونك الا بغيتو تاخذوهم جريو لالدي، وراه كاينين فيهم الموديلات. غادي نوريكم الموديلات اللي كاينين. انا خديت هادو، كاينه هادو اللي فيهم الزرق حتى هما ستيل اورينتال، فيهم هاد شنو كنقولوا ليه الكارلاج ولا السيراميك الكارلاج، وفيهم هاد الستيل هادو اللي فيهم لي سيتاسيون، يعني هاد الستيل حتى هو مودرن. وكاينين هادو هاد الستيل بحال الزواقات اللي كيكونوا في ميزون دو موند، الصراحه زويونين. غير هما بالعاني دايرين غير 4، باش الا بغيتو 6 تضطروا تشريو جوج، ولكن الثمن ديالهم كيبقى قل من 10 اورو كوميم. دونك انا خديت جوج وخديت نفس اللون. تقدروا تبدلوا تاخذوا موديل مغاير. دونك راه كاينين دابا في المغازان الدي،
ومن بعد ما ساليت مع اهلي مشيت لوكلير درت 2 و 3 كورس، ماشي دي كورس فريمون دي كورس، خديت غير لي كوفري دوك اللي الروايح اللي كيكونوا في نويل داير لهم موان 30% ديال اكس ديال هكا غادي نعطيهم كوم كادو. دونك مشيت بروفيتيت. وبالمناسبه اللي عندكم شي بوين فشي كارت فيداليتي فشي ماغازان، لا بلوبار ديال لي ماغازان كيكونوا دايرين ديك القضيه انك خصك تشري بدوك لي بوين قبل لا فان داني، قبل لو 31 ديسمبر. دونك الا عندكم شي بوين واخا غير 2 اورو 3 اورو سيروا استافدوا منها قبل. المهم راه باقي عندكم الوقت حتى الاخر ديال العام، دونك هذه غير اونتر بارونتيز. كذلك في لوكلير البارحه البنات، مهما ان دابا لي فيت ديال لا فان داني بزاف ديال المغازا كل نهار كيديروا واحد البروموسيون اولا واحد الكادو، بحال داك لو كالوندريي ديال لافون اللي كيفتحوه كل نهار كتكون عندهم ان كادو. فلوكلير كل نهار دابا كيدير واحد البروموسيون اولا واحد الجيست كوميرسيال. البارح لو ماردي كانوا دايرين موان 30% في لي بوتي الكتروميناجي. انا في لا بوب ديال لوكلير كنت شفت واحد لو ميني اشوار من لا مارك سيب اللي كان داير 21 اورو وردوه ب 19 اورو. هو راه كاينه في لا بروموسيون. مي هاد القضيه ديال لي موان 30% الا كانوا دايرين البرودوي ديجا اون بروموسيون في الكاتالوج ما تقدروش تستافدوا منها. هذاك ديال سيب كيهز 100 غرام ولا 100 مليلتر صغيور بزاف، وانا بغيتو للربيع. كنت قلت لكم بانني شريت جوج ديال لي اشوار ديال ليدل دو موديل ديفيرون وما صدقوليش، خدموا لي في الاول من بعد الموس ما بقاش كيدور، راني رميتهم البنات راهم باقيين عندي، ما لقيتش الكارونتي صافي ما مشيتش بدلتهم اولا تغومبورسيت فيهم. دونك لقيت هذه ديال مولينكس دايره 23 اورو لو بري ديالها ديال الاصلي، ومع ديك الموان 30% خلصتها تقريبا ب 17 اورو. عجبتني البنات هذه البصله الثومه الربيع الخضره هكا تمولينيوها زوينه 3 زون وكبر من ديك ساب اللي دايرين في لا بوب كما قلت لكم. انا مشيت على حاجه وصدقت حاجه واحده اخرى، كون خديت ساب غتقام عليا ب 19 اورو وما فيهاش لي موان 30%. كنقول لكم انا كنقلب على العميزات وسي صغيره بزاف، يعني هذه عمليه كثر. غادي نوريكم كيفاش دايره هكا الا بغيتو تاخذوا فكره وتقدروا تمشيو تاخذوها. المهم هي كدير 23 اورو غير البارح اللي كانوا ناقصين ليها. دايرين هنا واحد لو سيبور باش كتحط بحال هكا، وهذا وراكم عارفين هذا السيستم هذا ديال لي اشوا. دونك انا خديتها كما قلت لكم سورتو الربيع كيعجبني نوجدو هكا بالزايد ونديرو في الكونجيلاتور، حيت حنا سورتو لا كوريوند ما عندناش موجوده البنات، يعني خصني نمشي للمارشي ونجيبها، كنجيبها بالزايد كنقيها وكنحطها في الكونجيلاتور وراه كتنفع بزاف. ومولينكس سي مارك اللي يعني السمعه ديالها زوينه ولي برودوي ديالها زوينين، يعني هذا ما كيعنيش ان لي مارك دائما زوينين. راكم كتشوفوني الاغلبيه ديال المشتريات ديالي كنخدم من ليدل ومن الدي، فليدل عندي بزاف ديال لي ماشين ديالهم صدقوا لي الطوب دو طوب، الا الاشواغ وديال القهوه، الطحونه ديال القهوه اللي كنطحنوا بها المكسرات، كنطحنوا بها هكا. داك العام كنت بغيت نطحن ندير الشباكيه وخصني شي حاجه اللي كترد لي الحاجه فورس، فللاسف ليدل جربت جوج كما قلت لكم وما صدقوش. وكنت خديت لا مارك سيب راني كنت وريتها لكم في واحد لا فيديو، هذيك هي اللي كنطحن بها القهوه والعطريه وداكشي ديال سلو. دونك هذه البنات اللي بغيتو تاخذوها راه كاينه في لوكلير اولا تقدروا تلقاوها في مغازا اخر بموان شير. فوالا انا خديتها حيت كانت فيها هاد لا بروموسيون. هادو هما المشتريات ديالي. دونك للامانه بغيت غير نقول لكم راني بدلت هذا اون فيت داكشي علاش باش الا بغيتو تمشيو تستافدوا تاخذوهم راهم زوينين بزاف. حاجه اخرى البنات غادي تسمحوا لي على الاضاءه، هذه راه علين 3 د العشيه ولكن الجو كيصبح عندنا ما كاين لا الشمس لا حتى شي حاجه، كيصبح فريمون يعني مقري، فواخا نشعل الضوء ولا هذا بحال ما مشى على حتى شي حاجه. كيفاش كانت دايره هذه هكا فبريف هكا. فوالا هادو هما المشتريات البنات، نسيت هذه ما درتهاش. دايوغ راني كيف لقيت هادو راني حطيت لكم في انستا ستوري هاد لو بون بلون، بزاف البنات مشاو شراوهم، راه صيفطوا لي الصور وبارطاجيتهم معكم. دونك ما غنعاود ناكد عليكم، غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي هنا، دخلوا عندي الانستغرام ضروري هكا باش كتشوفوا. وهنايا وصلني هاد لو كولي هذا يلاه ميم با واحد ساعتين دابا من هذا الموقع chaussure.fr. شفتوا داك الكادو اللي كنت درت الامير اللي عجبو بزاف. انا من الناس
اللي كتعجبني اديداس. و لي باسكيت اللي كنلبس دابا شاك جور هما دي سوبر ستار. عندي في الغوز، يعني فيهم دوك الخطوطه في الغوز. خديتهم دابا تقريبا اكثر من 5 سنين البنات، وما مقطعين ما حتى شي حاجه. يعني اكيد انهم قدام، ولكن كنلقى فيهم الراحه ديالي. واخا عندي دوطخ باسكيت، عندي لي بوت، مي ملي كنبغي شي حاجه كنمشي نتقدى اولا كنعرف شي حاجه خصني نتحرك فيها، هما اللي كنلبسها البنات. مريحين بزاف لي ستان سميث و لي سوبر ستار. دونك لي سوبر ستار انا فريمون جربتهم وعجبتني الكاليتي ديالهم. ومنين خديت لي باسكيت الامير قلت غادي ناخذ بحالو، يعني تقريبا نفس الستيل. غادي نوريهم لكم. غتقولوا لي علاش ما خديتيش من السيت ديال اديداس. السيت ديال اديداس البنات كانوا دايرين هذيك لوفر دونك خديت هادو. سي دي سوبر ستار. انا كناخذ 38 ونص، كتجيني هي هذه. خديتها هكا في الابيض وفيها هادو في الكحل. الاخرى اللي عندي بحالها وهي فيها الغوز. مريحه جدا هذه البنات. دونك هادو في السيت ديال اديداس كانوا دايرين لي بروموسيون ديال بلاك فرايداي، وكاينين بزاف ديال لي برودوي انكور اون بروموسيون. ولقيت ان كود برومو ماشي 30% بحال اللي كنت شريت به الراجلي، مي لقيت موان 25% ملي بغيت نكوموندي في لا ليفريزون. كاينه ان ديلي تقريبا ديال 12 يوم. انا السبرديله كنت بغيتها توصلني دغيا، وبغيت نخلص بحال اللي درت راجلي فاش كومونديت له، خلص 10 اورو باش تجينا عن طريق يو بي اس باش تجي دغيا. هذيك لا بوسيبيليتي باش تخلصي وديري لا ليفريزون اكسبريس ما بقاتش. يمكن داروها غير في المومون ديال بلاك فرايداي. دوكو بقيت كنقلب وانا نطيح في هذا السيت هذا اول مره كومونديت منه. سي ان سيت كي فيابل، لحقاش في الاول قلت ما يمكن يوقع لي شي مشكل، عمري ما شريت منه. دخلت لجوجل كوم دابيتود البنات، دخلوا لجوجل طابيو لو نو وشوفوا لي زافي ديال الناس واش كاينه شي ارناك ولا لا. دونك لقيت سيت، لقيت فيه دي بروموسيون، لقيت فيه يعني ديفيرون شوا، ولقيت لي باسكيت اللي بغيت وكان الثمن ديالهم جد مناسب. نشوف نقول لكم شحال. خديتهم ب 47 اورو وخلصت 5 اورو ديال لي فري دو بور. هادو انا دوك لي غوز اللي خديت يا 50 كنت واقيلا خديتهم ما بقيتش عاقله واش كدا 70 شي حاجه بحال هكا 79. المهم 38. الصراحه كاينين لي طاي كبارين اللي كيطلعوا في الثمن. دونك خديتها ب 47 اورو وخلصت عليها 5 اورو ديال لي فري دو بور. وكومونديتها يلاه شي 4 جوغ شي حاجه بحال هكا. دونك فوالا. واللي زوين في هذا السيت هذا كيصيفطوا لك دي كود برومو هكا باش نستعملهم المره الجايه. بحال هذه عندي بون ريدكسيون 5 اورو ا بارتير دو 49، ولكن فيهم لي دات، يعني لي دات باش تستعملوهم. هادو كلهم غادي نساليو في 2020 31 3 حتى عندي موان 25% ا بارتير دو 250 اورو. دونك كاينين دي بتي بون ريدكسيون ما تحتاجوش تقلبوا في الانترنت. ودايرين لكم الغوتور الا ما جاش قدكم بغيتو تبدلوا، دايرينو لداخل ما تحتاجوش تطبعوه. ان تروك اوتوكولون اللي غير تلصقوه في لابواط، ولا بواط ديالهم زوينه غادي تنفعني الفينتاج بلس اون بيتيت ريدكسيون. كيهضروا على لي برومو ديالهم سورتو كما قلت لكم اللي عجبني ان الغوتور البون غوتور كاينين بزاف ديال لي سيت كيديروا هكا. وهاد لي ريدكسيون هادو اللي غادي ينفعوني ولا فاكتور كوم دابيتود. فوالا ها الفورمولير ديال الغوتور البنات. يعني يقدر شي واحد ما تكونش عنده امبريمونط وما تجيش قدو السبرديله، فو با سكاسي لا تيت. غتعمروا سميتو ما غتخلصوا حتى شي حاجه، غير كتكوليو هذا وكتديوه لابوست. فوالا هذا هو هادو لي ماسك الباسكيت ديالي. شريت لراجلي وغرت منه وشريت بحالو. الله يستر، حنا النساء ما كنساليوش. البارح ملي مشيت كنجري قلت له راه شنو بغيت نرد ديت شي ديال لوكلير. قال لي انت مسطيه. ما نكذبش عليكم كيضحك عليا. قال لي انت مسطيه. قال لي صافي خلي ديال لوكلير وسيري شري هادو. قلت له لا. بحال الا حسيت بلاغناك، يعني علاش انا ناخذهم ب 11 اورو وما داير 4 اورو 99. اي سي فغي كاينه غير 4، مي انا جو بريفير سو موديل على ديال لوكلير. ديال لوكلير الستيل ثاني ديالهم زوين وفيهم اللوينات، مي انا الستيل ديالي هو هذا. كتعجبني الحاجه تكون سامبل. ما عاودت صورت معكم من قبيله البنات. الغدا ما درت حتى شي حاجه لحقاش فقت معطله وفطرت معطله، وداك الفطور كان فطور وبرانش او ميم طون. درت فيه البيض مقلي والفرماج، يعني كليت مزيان ما جانيش الجوع الحمد لله. صافي
وصورت واحد لا فيديو ان شاء الله عما قريب غادي ننزلو، غادي نخليها لكم كوم بوتيت سوربريز. وصافي. مهم عييت شويه لحقاش هاد لا فيديو خدات مني المهم ماشي بزاف ديال الوقت، مي بون درت لا فيديو. وهنايا كنت اولا ندير واحد لو ماسك لوجهي هكا شويه بالنضاره، وهذه الساعه اش غنقول لكم البنات، واحد البرد ما نقولش لكم، ومع الرواح ما جاتني العكزه الماسك، وبغيت نحيد هاد الصباغه نقاد في راسي الساعه ما حتى الغدا، حتى الغدا ولا في الليل. حيت دابا مع ديك الستة غادي تجي عندي ما بيل سور ومون بو فرير ووليداتهم غادي يجيو يعلموني حتى لاخر لحظه، وما مقدياش في الدار، ما شاريه حتى شي حاجه. جايين عندي شي حليوات هكا دوك اللي كيكونوا واجدين ديال في لي كارطون ديال لي غروند سورفاس هكا، ودي غاتو، حليوات دي غاتو. وغادي نشوف الا بغاو اتاي ولا قهوه ولا شي حاجه. اصلا هما دايزين غير شويه، ما غاديش يجلسوا بزاف، غير غادي يجيبوا شي صخره راجلي وصافي. بالنسبه للموضوع ديال جارتي غادي نهضر معكم فيها البنات. داك النهار فاش ساليت معكم لا فيديو، يعني انا شفت لا ليتر تو ما مشيتش، ما حاشيتوش ليها، يعني كانت مورا الوقيته ديال الغدا ديك ساليت معكم لا فيديو كانت 14 اي كلك. مهمه البنات بالنسبه لجارتي، فهي شافتني ما درت حتى شي رد فعل، وحتى الوقيته اللي تخرج لي جات صونات علينا، شافتني ما غوت، ما نزلت قلت لها شنو هاد الكوريي، ما حتى شي حاجه. حيت المره اللي فاتت هادشي اللي كنت درت لانني كنت تعصبت، وهذا خطا كبير ملي كنكونوا معصبين ما كنعرفوش نتصرفوا. فهاد المره هادي شديت ديك الورقه، واخا ما عجبنيش الحال ما مشيتش عندها، هي بقات كتطلع وتهبط في النفسيه ديالها، وانا هذيك العشيه ديالي عادي درت لاسبيراتور ديالي، اي شغل بان ليا غنديرو. غير دخل راجلي، دخل شويه بكري، جات صونات علينا، قلت لراجلي انت اللي تفتح الباب، وصافي بدات كتقول ليه نتوما ما كتحترموا حتى شي واحد، وحنايا عايشين هنايا اون سوفر، وراجلي مريض، راجلي كيبغي يرتاح، نفس الهضره اللي كاتبه في الكوريي ديالها. وانا غنديبوزي بلانت الا ما حشمتوش، زعما راكم عارفين الكور ملي كيبداو يهضروا. وجمعت علينا الشقله هنايا البنات، يعني الجيران كاملين كنسمع الصوار طق طق طق. شويه راجل واحد هو اللي كنطلع يشوف. جمعت علينا عباد الله، وراجلي قال ليها نورمالمون الا بغيتي الا عندك شي مشكل مع ان فوازان، اما كتجي عنده باغ جونتيس وكتقولي له ها شنو ها شنو ها شنو، ولا حتى ملي كتبتي لا ليتر على الاقل كاينه دي فورم دو بوليتيس بونجور هذا، مي لا فاصون اللي كتبتي بها ديك لا ليتر والطريقه باش حطيتيها لنا وسميتو وكتخبط كل مره، يعني كما قلت لكم ملي كتكون شي حاجه في الدار كتبقى تخبط يا اما في الشوفاج يا اما في الحيط ديريكتومون بشي شطابه ولا بكراطه ولا ما عرفت شنو. قال ليها سي با اون فاصون بوغ ارونجي لي شوز وداكشي، وما عجبهاش الحال. راجلي قالت له غادي نديبوزي بلانت، وهذا قال لها فو فيت كوم فو فولي. قال لها ماشي لا بلانت اللي غادي تخلعنا، سيري ديبوزي حتى 10 هكا بحال الا قلتو بالمغربيه ديالنا. قال لها ديبوزي بلانت، ديبوزي حتى 10، دبري ولا عاودي. قال لها حتى حنا اون فا فير سكيفو، غنشوفو مع المحامي ديالنا. جعلت البنات جعلت. المهم لاسبيراتور شاك جور، اميدي حنا باغيين نرتاحوا، راجلي مريض ورا الغدا كيبغي ينعس. قلت لها راه ما كاينش غير راجلك اللي مريض، راه حتى حنايا مرض والجيران كاملين مرضين. قلت لها فو كونيسي با لي جون بور لي جوجي. قلت لها موا بيرسونيلمون جي دي بروبليم دو سونتي ميم سي ما كيبانوش. حنا هنايا كنعيشوا اون كوميونيتي، يعني بنادم خصو يحترم الاخر، ما يتعداش على الاخر، كل واحد يعرف لي دوفوار ديالو ويعرف لي دغوا ديالو. قلت لها انا ساكنه هنايا، عارفه لي دغوا اللي عليا، عارفه الواجبات اللي عليا، وعارفه يعني الحوايج اللي انا عندي الحق فيهم، الحقوق ديالي حتى هما عارفاهم. قلت لها عارفه بانني ما نقدرش ندير الموسيقى في الليل، تسعد اللور صافي الانسان ينسى، اولا كانت شي حفله ولا هادي. قلت لها الانسان باش كيتفادى المشاكل اولا الجار يعيط للبوليس، الا كانت شي حاله خاصه كيكون شي انيفرسير ولا شي حاجه
بنادم كيضطر انه يدير الموسيقى ولا هذا كيطلب دائما لوتوريزاسيون من الجيران ديالو، كيقول له ولدي ولا بنتي راه عنده عيد ميلاد. حنا ما كنطيحوش كاع في هذه الحاله هذه، فاش كتكون عندنا شي مناسبه كنمشيو للعروبيه الخلا وكنديروها لي. اصلا الدار عندنا صغيره، لاحظتوا ما كندير لكمش العراضات بزاف وما كيجيوش عندي الناس بزاف، دونك كاينه غير انا وراجلي هنايا مي فريمون. وما عنديش صحابات، كنتجنب هاد الباب ديال الصحابات وديال هذا باش نبقى ترانكيل، باسكو عندي 35 عام وكونوا اكيد يندازوا عليا شي حوايج في حياتي يا البنات ما نقول لكمش استفدت منهم. عرفت راسي، عرفت الاخطاء ديالي اللي خصني نتجنبهم، ومن بينها هاد القضيه ديال الصحابات. كنحاول انني يبقى تقاري مع الناس مزيان، احترامي معاهم، وما نتدخلش مع الناس بزاف. ديك سيروا واجي وخيطي بيطي وجيو عندي ومشيو عندهم وتبات عندي وبات عندها، ما هذيك القضيه ما عنديش منذ سنوات حيدتها، لان هادشي كيقدر يؤدي لخلافات وبزاف ديال الحوايج اللي كانوا دازوا عليا في حياتي وما بغيتهمش يتعاودوا. صاحبتي هو راجلي ملي كنبغي نخرج، دونك حنا عايشين غير بجوج في هاد الدار هادي، وعندنا واحد الهدوء ما تخيلوش، راه بحال اللي ما سكناش هنا. كاين جيران اخرين كيتلاقاونا هنايا، خصوصا النساء ديالهم، هذاك لو تورك اللي كنمشي ناكل عنده ديما اللي هو كيبابيست، عنده كباب. كتلقاني مراتو كتقول لي اون ديغي ما ساكنينش هنا، كيحسب لي مشيتي للمغرب ولا رحلتي. جيراننا بزاف كيقولوا لي واش تيتيو ماروك ولا هذا، حيت ما كيشوفونيش. الخرجه ديالي راه باينه حتى في حياتي معكم في لي فلوغ. كنمشي نتقدى هذه الخرجه في اوروبا يا البنات، الا مشينا لا كان الجو زوين والصيف حنا كنمشيو شي مرات للبارك ولا هذا، يعني ما كنمشي عند حد، ما كنجي عند حد. ما بين الصغرى بيني وبينها غير 5 دقائق ديال الطريق، وما عنديش ديك القضيه ديال الخطيبيطي. هي كتجي عندي اكثر من انا كنمشي عندها، يعني شاده التقار ديالي. بنادم لا جا عندي كنرحب به، ولكن ما كنبغيش انا الهيلاله، كيعجبني نعيش في هدوء. ومنين المهم تناقشت معاه بهذه الطريقه هذه، قلت لها حنا اون فيون كوميونيتي، خصك تحترمي الاخر وداكشي. قالت لي فو دوبي لو بروميير جور vous avez commencé à taper au mur machin. قلت لها سي نورمال on a déménagé. قلت لها même vous si vous déménagez je sais pas ça fait combien d'années que vous êtes ici. قلت لها c'est normal, vous êtes en pleine installation, vous êtes en train de mettre des placards, des trucs, c'est normal. Et il y a des trucs dans la vie quotidienne comme l'aspirateur, comme l'aspirateur انا ما كانش عندي في الاول، راه شي 2 ans دابا باش خديتها. l'aspirateur on pourrait parfois taper un clou ولا شي حاجه بحال هكا، ما فيها باس، يعني الجيران كيداروا مع بعضياتهم. قلت لها vous combien de fois votre chien à 7h 6h du matin كيبدا يعاوعو علينا، وانت غير كيفيقنا في الصباح. شي مرات كيحفروا كيصلحوا في الدار. ديك النهار وقع عليهم شي مشكل في الضو، جاو النهار كله ما طا مي سي دي تروك عاديين ديال لا في كوتيديان. طونك انا ما كنتعداش عليك في الوقت ديالك ديال الليل، وما كنفيقكش في الصباح بكري، وما دايرالكش هنايا الجري واللعب وهذا. صافي هي ما عجبتهاش الهضره، قالت لي توت فاصون فوز الي فوار كيسكو جو في فير. صافي راجلي قال لي ما تزيديش معاها. انا بديت كنتعصب معاها في الهضره، دابا كنهضر معكم بكالميه وصافي. دخلنا بحالاتنا ونزلات هي. واليوم جاني اتصال مع 10 مع عند الميدياتور ديال لي زاشيليم، وصلوا الميساج ديالي وقال لي جو كومبرون. وانا كنسى السميه ديال هاد المراه وراجلها. قلت له راه هما في السانكيام، قلت له راهم معروفين عندكم، حيت النهار اللي مشيت ديبوزيت بلانت غير قلت لهم السميه قالوا لي هادو عندهم دي بلانت مع تو الموند. هي كديبوزي والناس مديبوزين فيها لي دو كوتي. في لي زاشيليم معروفين، باسكم تعرفوا واحد الحاجه البنات، لي زاشيليم راه عندهم دي كلاس ديال الناس اللي كاينين عندهم. يعني كاين واحد الكاتيجوري الناس ما عندهمش المشاكل، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، بحال اللي ماشي لي نيفو مكلاسين الناس اللي كاينين عندهم. الناس اللي كيديروا المشاكل كيكونوا عندهم معروفين فواحد الروجيستر. الناس اللي ما كيخلصوش عندهم دي زامبيي، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم. حتى ملي كتبغيو تبدلوا الكرا اولا كتبغيو كدومونديو دار ولا شي حاجه، دائما كيكون عندهم واحد الدوسي ديال دوك الناس بلي زاشيليم، واش ديجا داروا دي بروبليم في السكنه ولا لا، ما عرفتش كيفاش غنوصلها لكم. صافي دونك هو براسو قال لي راه هاد لا فامي عندنا معاهم بزاف ديال المشاكل. عقلت هضرت لكم على صاحبتي السوريه سكنت 8 شهور يمكن ولا ما كاملاش، عندها ان بيبي كيبكي وهي كتبقى تخبط عليها. انا ما عمري شفت الجيران كيتشكاو من الجيران اللي تحت منهم، كتبقى تخبط عليها بالشطابه ولا ما عرفت شنو باش ولدها يسكت. مي سي ان انفون، اون بو با كونترولي ان انفون كي بلور. راه سي دي تروك انكرويابل اللي كطلب هاد الجاره هادي.
انا اللي كنعرف بنادم كيكونوا عندهم مشاكل مع الجيران، ملي كيديروا السطع بالليل، كيديروا الموسيقى الحيحه، كيكونوا عندهم الدراري دي زادوليسون كيديروا لا ميوزيك افون، ماشي مع 12 كندير لاسبيراتور ولا كندير الميناج ديالي ولا كندير السوشوار ولا كندير اون ماشين. راه واحد الايامات كنت كندير البروشينغ كتبقى طط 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 طط. المهم هذه هي اخر المستجدات مع الجاره ديالي. صافي قال لها راجلي ديري اللي عجبك، حنا توت فاصون اوني ايسي اون فا با كيتي ايسي، مع انني انا البنات باغيه نرحل ولاقيها سبه الصراحه باغيه نرحل. قال لي راجلي الا ما تكلماتش ديك الساعه نفكروا بجديه في هذا الموضوع. قال لي ما يستاهلش اننا نتعصبوا على وديتها. وفعلا فوالا ما غاديش نزيد نطول عليكم البنات في هذا الموضوع هذا. الا عندكم تجربه بشي اسوسياسيون ولا شي حاجه من غير الميدياتور ديال لي زاشيليم اللي نقدر يعني نرسل ليه هكا ان كوريي ولا نتصل به في التليفون، خليوها لي في التعليق. يقدروا يكونوا شي بنات هنا كيخدموا في الدومين سوسيال اولا كيكونوا كيخدموا مع لي زاشيليم ولا هذا، لا كاين شي استيوس ولا شي طريق ندوز منها باش انا ما باغاش نرحل البنات يعني دابا ما باغياش نرحل، ولكن راه ما تكلماتش خصنا ضروري نشوفوا شي حل. فوالا هادشي اللي كاين البنات، ما غاديش نطول عليكم. دابا غادي نوض نوجد داكشي اللي قسم الله كما قلت لكم، ما درت والو، غنحط لهم غير الواجد واللي بغى القهوه ولا اتاي ولا شي حاجه بحال هكا، حيت الثلاجه كتصفر وتا انا عاكزه الصراحه. وصافي، وشكرا على الدعم ديالكم، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلامه عليكم، خليتكم على خير.